بسم الله بديت وعلى النبي صليت وبهذا الفيديو راني جيت. مساء الخير، مساء الحب، مساء الفل، مساء الورد والياسمين على اغلى واحلى حبيبات على قلبي. نتمنى تكونوا كامل بخير وعلى خير وتكونوا كامل مهنيين. قولوا امين يا سامعين. هذا الروتين كان روتين صباحي. شوفوا البيت هنا كيفاش صبحت كما يقول الواحد تضرب تقلب. حكايتي حكاية علاش البيت صبحت هكا. كنزه كانت في الليل مرضت لي جاتها الحمى، alors اضطرينا في الليل انا وراجلي نتبادلوا. هو راح رقد مع كنزه، يعني راح رقد مع صوفيا في البيت تاع صوفيا، وكنزه جبتها لعندي لبيتي. على بها كيما راكم تشوفوا صبحت الدنيا مقلوبة، la rallonge، ال chargeur. mais bon، هنا الحاجة الاولانية كيما شفتوني حليت الطاقة وخليت البيت ديالي تتهوى، يعني يدخل لها الهوا et tout. كانت هنا البيت نقيقيه، يعني كنت النهار من قبل نقيتها à fond et tout. alors اليوم وشنو هويتها، هذا ما كان، وسقمت الفراشات وجوزت على ديك الغبرة تاع كل يوم. هنايا جيت تاني ب l'aspirateur، جيت ناسبيري tapis. تعرفوا l'aspirateur ينحي داك الغبار et tout. نهار اللي تعاودي داك النهار ما تسيقيش ولا تضربي كيما يقول واحد ب l'aspirateur هكا خفيف ظريف، تولي الدنيا تولول. malgré que حنا الجزائريات ما نحبوش بزاف l'aspirateur، نحبو النشاف والتزرزيق et tout. mais bon معليش، كيما يقول الواحد تعاوننا وتسلك، يعني تنحي عليك بزاف هذاك الغبار وهذاك تخشيتو. هنا جيت نوري لكم تدبيره، surtout حنا صحاب الباطيمات. شوفوا باش نغسلوا الزربيه ما كاش وين نغسلوها، باش نكونوا هنا متفاهمين. alors انا واش ندير؟ شوفوا انا مدتها لي ماما، نقول لك ماما يعطيك الصحة وكثر خيرك، عطاتني هديه شغل tapis من الفوق هاي ليك، ولا تروماركيوهم بزاف les vidéos يديروهم الاتراك، les Turcs يديروهم. علاش؟ باش تضاينوا هذيك الزربيه تاعكم ما تتوسخش، الزربيه التحتانيه تقعد نقيقيه، تقعد نظيفة وتضاين معاكم النظافة ديالها. والفوقانيه هذه تقدري تجوزي لها l'aspirateur، تقدري شوفوا شحال خفيفة، نقدر حتى وين نديرها داخل ال machine à laver نغسلها، au lieu لي نغسلها الزربيه وتكون ثقيلة وما تجي تنشف لي وما كاش وين ننشرها. alors نغسل غير هذه الفوقانيه. وشوفوا يعني la matière تاعها مليحة et tout، كاينين مخيطينهم كشغل des housses، كل واحد كيفاش دايرهم. هنا نجوزو للتدبيره الثانية، التدبيره تاع اليوم وشنوها؟ تعطير. شوفوا كاين بزاف يحبوا تدخلي البيت حبي تشمي ريحه، هذيك الريحة بنينه. شوفوا هنايا واش كان عندي، كان عندي talc و l'eau de Cologne. جبت هذه قرعه تاع البارفان تكون عندكم فارغة، يعني تكونوا غسلتوها نقيتوها et tout. نديروا الطالك قيمة مغرف هكا صغيرة ديال العشاء ديال الطالك اللي هي بودرة الأطفال هكا يقولوا لها، l'essentiel تعرفوا كامل الطالك وخلاص. و l'eau de Cologne كاين فا كاين جونسون، كاين بزاف les marques تاع l'eau de Cologne، mais بصح الماركة هذه تاع l'eau de Cologne grave grave هايلة. شوفوا كاين بزاف تدخلوا زعما كي ندخل انا كاش بيت ولا نشم ريحه بزاف بنينه. هذه الريحة راح تقعد لكم، surtout تعطروا بها الفراش ديالكم، ديروها سيوها ورجعوا لي الخبر. شوفوا كي نقول لكم البيت تاعكم وفراشكم، جميع واحد يتكسل فوق فراشكم، الريحة تقعد ريحه بنينه، ريحه تعبق، تقعد هذيك الريحة حتى يومين 3 ايام في ال chambre ديالك. شوفوا هنايا جبت هذاك l'eau de Cologne باش تجيني باش نعمرها تجيني سهلة. درت الطالك ومع درت l'eau de Cologne، خلطوهم هكا مليح ال mélange ديالكم كيما راكم تشوفوا. تقدروا تعطروا بها حوايج ولادكم، جهة السرابت، جهة الحوايج، يعني grave grave هايلة هذه كمعطر كتدبيره. ومن بعد هذيك ديروا le pchit. دائما نقول لكم التعطير يجي مور النقا، كي تنقي وتفحفحي هذيك الدنيا وكلش باش تعطري، ماشي تحي تعطري لي على الفوحه، jamais jamais راح تعطيك résultat مليحة. هاي ليك la marque تاع l'eau de Cologne هذه كريستال، هاي لك كولونيا كريستال، شريتها انا من le printemps كيما قلت لكم، شريتها غير 20 mille هذا ما كان. وهنايا نجي نعطر، شوفوا نعطر في المخايد تاع بناتي، نعطر في les panneaux تاع store. صدقوني غير الريحة، جميع واحد يدخل الشنابر تاعكم ويشم هذه الريحة تجي ريحه بنينه، ريحه grave هايلة، ريحه النقا لي كيما ها سكت يعني تعقنت ما قدرتش فين نهضر tellement ريحتها يعني grave هايلة. نعطر بها السجادة تاع الصلاة، les tapis هكذا، ديروها وتضاين معاكم كما قلت لكم الريحة هذه حتى يومين و3 ايام. هنا الفطور كان جاية صوفيا من l'école، alors ما طيبتش، ما نكذبش عليكم، كان عندي مسفوف بالزبيب كما راكم تشوفوا مع اللبن. والكاس تاع ال jus وجدت لها هكا فطورها. انا ما قدرتش هنا نفطر، الميسيو خدام، كنزه كيما قلت لكم كانت مريضه et tout، alors فطرت غير صوفيا. هذا ما كان. وجدت فطور بنتي، ماذا بيا انا بنتي كي تجي من l'école يكون هذاك الفطور واجد، alors تغسل يديها وتجي directe تفطر. هذا ما كان. دوكاتيك ندوزو لقهوة العصر. القهوة العصر قاعدة ندور، واش ديري يا ناريمان، واش ديري واش ديري واش ديري. وهنا كان الحال شوية بارد، وشتو كي يجو ملي يكون مع العشية يحبوا حاجة هكا سخونة مع الحليب et tout. انا قلت ندير فطير. انا واش درت في الفطير تاع اليوم؟ خلطت السميد ال moyen، درت شوية ديال الجلجلان، شوية فرينه، خميره تاع الكاطو ما تكتريش، ديري قيمة واحد المغرف هكا صغيرة ديال خميره الكاطو، رشه تاع الملح ضرورية بلاكي تنسيها باش ما تجيش سامجه لمجه. وشنو تاني؟ ونزيد لها انايا مغرف ديال السكر. علاش ندير لها المغرف ديال السكر؟ نديرها مغرف كبيرة باش تجيني هذيك التحميره تاعها تكون بزاف شابه، هذيك التحميره ديالها. حاجة باينة نبسوها بالزيت ولا بزيت الزيتون، كل واحد واش يحب واش كان عندك متوفر في الدار. انا بسستها بزيت normal هاي ليك. وكان تاني شفت بزاف les vidéos تاني يزيدوا لها اللحظة، مغرف ديال اللحظة، قالك تاع اللحظة تاني تجي بنينه. donc انا ما كانش عندي اللحظة، سيت نلايمها هنايا ما بين الحليب والماء، خلطت ما بين الحليب والماء يكون دافي يعني يكون فاتر ماشي بزاف سخون. ومن بعد كي تلايمها انا نلايمها شوية، ماشي يعني ما نلايمهاش يابسة مليح مليح، لايمها presque عطريه. علاش؟ parce que كيما تعرفوا السميد يشرب بسلامته، السميد تمتم يشرب، على بها نحب نلايم الكسرة ديالي تكون شوية طرية. حين التقيتك عاد قلبي نابضا. حبيباتي هنا بعد ما عجنتهم وخليتهم ارتاحوا et tout، نجي نحلها، ن préférer نحلها فوق ال papier cuisson، ما نكذبش عليكم كي نرفدها تجيني سهلة. ومن بعد تيك نحل شوية بيدي شوية بالحلال، ما ندير بالكوبات، الكوبات تاني تعاونكم باش تعطيكم هذوك الحواف تاعها يكونوا مسقمين. حطوها فوق الطاجين تاعكم ولا المقله واش كان عندكم، اتقبوها مليح بالفرشيطه. ما تنساوش هذه الحطبه اللي ديروا بها تحبزوا عليها كامل فوق، راح تعطيكم هي تعاونكم باش تعطيكم هذيك التحميره اللي تكون بزاف شابه. كيما راكم تشوفوا يد مع نحل الكسرة deuxième ويد مع الكسرة اللي راهي فوق النار الطيب، لازم تقعدوا غير تدوروا فيها باش تجيكم كامل تحميره ولون واحد. مجرى دمي عشرت حضنك دافئا ورأيتني رغم الحياء أذوب فيه وأرتمي. قل لي أيا رجلا لأي قبيلة ولأي عصر أو لجنس تنتمي ولمن تعود أصول عينيك التي أضحت قناديل الضياء بعالمي. حبيبتي وهنا بعد ما طابت لي كيما راكم تشوفوا تجي التحميره تاعها grave شابه، طيب لكم كامل لون واحد، تقدروا ديروها لهم بالزبده ولا ياكلوها وحدهم. وانا درت لهم شوية شوكولاتة اختيني وشوية معجون، كاين اللي يحبها بالشوكولاته اختيني وكاين اللي يحبها بالمعجون. كما قلت لكم تجيكم بنينه comme si gâteau، تجي grave هايلة، تجي خفيفة، تجي لداخل طرية من برا تقرمش. نتمنى تجربوها هذه الكسرة ولا الفطير اللي شاركتها اليوم معاكم. حاجة باينة. نجوزو للحشا. الحشا واش كان جاب لي جناحتين هكا، قال لي مع الاول قليهم لي هنا، لو كان خليتكم la voix off تموتوا بالضحك. ومن بعد كي جا هنايا لقاني كنت حنديرهم في الكوشة يتحمروا. واش درت لهم هنايا؟ دوك نكمل لكم الحكاية. هنا كنت ميكسيت الثوم المعدنوس و la moutarde وشوية ما، وشنو تاني les épices، كنت درت ملح وفلفل كحل، هذا ما كان، ما درت حتى épices زياده. وعصرت له تاني نص حبه قارص. هنا كانت عندي tomates cerises كيما راكم تشوفوا، قطعتها هكا كامل en deux ورشيتها شوية زيت. هنا بدينا نضربوا، هو يقول لي نعبات لي مقليين وحبيتهم محروقين، مقلي دوكاتيك في الكوشة ما يتحرقوش. ما سكتش عند راسي، قلت له حبيتهم محروقين، دوك ندخلهم الكوشة ويولوا محروقين نحرق. لا لا، ومحشي يتحمروا، و surtout كي درتيهم في هذا ال plat تاع الزجاج على بالي بلي محشي يتحمروا، وعلاش درتي هذه la sauce يا حبيبتي؟ ما سكتش. ومن بعد دوك تشوفوا ال résultat معايا كيفاش تحمروا وجاو grave بنان. كنت حندير لكم la voix off تاعو كي قال لي صح جاو grave بنين وبدات يسلم ايديكي و patati patata. Mais bon، شفتوا الراجل كي يوقف عند راسكم غالب. هنا شوفوا حمرتهم، même la marinade جات grave بنينه، كي ديروا لها la moutarde تجي grave grave بنينه. هنا كنت نقيت لهم حبيبات مندارين مع الرمان، حطيتهم تاني في الطابله باش تشبحوا الطابله et tout، نديرو نخلقوا هكا شوية اجواء، surtout كي تليموا على الطابله هذيك، سيو هذيك اللمة تاع العشاء ولا الفطور، القهوة تاع العصر، سيو دائما تحتفظوا بها. كاين بزاف العائلات اللي ما يتلايموش، ما عندهمش هذه اللمة تاع العشاء ولا. ان شاء الله ربي كامل يجمعكم ويدوم اللمات تاعكم، تقعدوا دائما مطمئنين على طابله الفطور ولا طابله العشاء. دائما نقول لكم انايا وشنو قبل ما تاكل نريمان، وشنو لازم الكوزينة تكون نقية و le plan de travail ديالي يكون نقي. انا رافقت هذوك الجناحتين تاع الدجاج ب la purée parce que يحبوا la purée، عندهم ال plat préféré تاعهم la purée يحبوها، surtout بناتي يموتوا عليها. سيو هذاك ال potager، غسلوا هذاك الماعن ونقيوه. كي تقعدوا تعرفوا ديك اللقمة وين تحبط وين تجوز، على بالي بلي حفظتوها، mais bon كاين بزاف يحبوا يشوفوا هذا le plan de travail كي تقعد ناريمان تاكل. لا mais bon حبيباتي، اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. وسيو على بالي بلي تعيا وماشي ساهل ومع القراية تاع الدراري et tout، mais نحمدو ربي، دائما نقولوا الحمد لله والشكر لله. هنا بناتي دخلوا لفراشهم، كل وحده في فراشها. جيت نقعد هذاك الراس، قلت ندير tisane سخونة هكا. خلط هنا ما بين النعناع والويزه مع المرض راهو عاود ولا، ردوا بالكم وردوا بالكم وردوا بالكم. انا ال tisane نحب نشربها sans sucre. نقيت حبه مندارين، شوية رمان وشوية شيكولا، واللهم ادمها النعمة واحفظها من الزوال. حبيباتي ان شاء الله الفيديو تاع اليوم يكون فاتكم ولو بالقليل، وتكون عجبتكم التدبيره تاع اليوم. ما تنساونيش بال j'aime وال partage وتخلوا لي commentaire وتروحوا ديروا لي abonner sur الانستغرام اللي هو gâteau ماما ميمي. دوكا واش نقول لكم، مع السلامه.